مرحبا بي حفل الشام مروى زيد الطيب طيب عزوة بين القبايل رفيع شانا في رضا الدكتور جينا وتقدير النقيب دعوة الغالي نوم ثم نبذ مانا تسلم وتبقى ولا عاد في الدنيا غريب هالسنة شدت ديار العرب وأوطانها مارج الصوت والله يقود الكنصيب القصور العامرة فتحت بيبانا لا غرابة شاعر جايب علما مصيب والسعودية وطن في حكم سلمان احضر الليلة ومن بعدها ودي تغيب لا تمر بضاعة خاسر دكانها البدو مبطي تصب المرق فوق الحليب والعبيله يصبح الصبح في قدحانها خاطرك يا الغامدي فيه شك وفيه ريب ما تبى الجيران تلفي على جيرانها لا تعجب يا سفر ما بذا الدنيا عجيب العبيلة للبدو وانت من بدوانا العبيلة
ما حسدتك يا صحيب مناديك الصحيب مير ما بي وزنتك يرتخي ميزانا هوا والله اني ما منعتك عن السلم العريب ما رشفت رسالة ضيعت عنوانها صاحبك قدم لي ام الشحم وام العصيب واعتقد ما به خطا لو كليت لسانا كان نابك نابحي يهوي قلبك قلب ذيب وذا السنة حتى الفرس معذر بعنانا اجمع الله شملكم من بعيد ومن قريب رح ولحن كان وانك عرفت لحانا رح ولحن يا رجل لا تحسب اني غراب ما يشيب اتشيم ورد عن نفس عن شيطانها خلاها تبرق وترعد تجيب اللي تجيب الملك قد قال دوب عمر دخانها الجروح المزمنة ما يعالجها الطبيب حجتن يا ابو سعد حاضر برهانا وش علينا كان صب وحخاطبها نصيب والبدو ترعى معزها وترعى ظانا العلاج المعتبر عند مستشفى الحبيب وش تدور في العطارة وفي دكانها وانت يا جساس صابتك غيره من كليب والسرايا العشر ما طاعتك فرسانها